بداية ندعو الله العلي القدير أن يحفظ نينوى وأهلها من كل سوء. الحالات اللي حصلت هي حالات وفيات، وكانت هناك شكوك وليس يقين إصابة هؤلاء الحالات بالوفاة نتيجة مرض إنفلونزا الطيور. الحقيقة لعدم وجود الأجهزة والفحوصات المختبرية في محافظة نينوى تم إرسالها إلى محافظة بغداد وبانتظار النتيجة. دعائنا نكرر دعائنا للباري عز وجل أن يحفظ نينوى وأهلها، وإن كانت النتيجة سلبية فهناك تدابير احترازية، فتح غرفة عمليات وتشكيل من فريق رئاسة المحافظ وكل الأجهزة وخاصة الصحة والبلدية وكذلك الدفاع المدني، بالإضافة إلى تشكيل أيضا لجان في كل وحدة إدارية برئاسة القائم مقام أو مدير الناحية، أن يكون لغرض التدابير الاحترازية وتدارك الأمر حتى يكون هناك أقل الخسائر، أن يكون رئيس الوحدة الإدارية لتسخير ممتلكات الدولة والمواطنين لتفادي أي خطر يهدد نينوى وأهلها.